فراشة محترقة فيك وبك. أما آن للراسخين في الشعر أن يلبسوني عمامة الطريق سفرا في مكنون المعاني، والتماسا لذلك النور المخترق حجابا لا معنى وما رسخ في قلبي. أما آن لزمني أن ينساني إلا من فيض حرف أنقشه على بياض الورق، قد تلطخت بما آمنت، أعتقت ابنة الأمس، كنت للحظات على ضلع الليل أودع شيئا من حلمي، نبت بين ثغراتي وجعي، اكتبني أيها الشعر حتى لا أنساني في ضباب التلاشي، كفكف بكاء الماء فبيني وبين العطش دهر، اقتحم صخب الصمت، أصدع أذني وجودي، ولا حد غيري ينصت إلي، رتب بعثرتي، أرجعني للبدء سطرا في كتاب الحياة حيث لا ذاكرة أشقى بها، اغتسل التفاح من ذنب أكله، أذرف صمت العتيق، أجمع شتات صوتي حروفا تقهر العدم، أرسمني لحنا عند ولادة الفجر، فقلبي يخشى الموت في الظلام وفي آخر نفس للغروب قبل أن كفنني ظلمة، لعل الشعر جسري إلى كلمة سواء بيني وبيني. من خيبات قميصا غير أن غدي فاقد الحس لن يضره دفء ولا برد. أنا امرأة نصفي بنصف ليل تركت لأول سارب حلما كان فيه غريبا يسقي بذوره، نصف غاف فيه الياسمين في انتظار يد صبح توقظه. أنا امرأة نصفي أحدق في واقع مسطر، أحيانا يحدث لنصفي الآخر استراق السمع، النظر لما وراء الأشياء، نصف قلب ميت بحة ناي، نصف قلب على قيد حبك يبكي. أنا امرأة نصفي يد تحت الجمر توقدت رمادا، يد تنتفض لتعلن القصيدة كتابة، أمسك بنصف الحقائق أحاذي أنصاف البشر أعيش نصف الحكايات. أنا امرأة في نصف وطن هارب مني النصف الآخر، نصف قصيدة تزيح قافية سجنها، نصف يستحم في الحبر لتدون حريتها، نصف أصابع تسد ثقوب الفجوات، أصابع تجمدت من برد المعنى. أنا امرأة نصفي في انتظاري أن أجدني.